رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إيمان لمن لا أمانة له وقال رسول صلى الله عليه وسلم في حديث الشريفة أخرى عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سالت النبي اي العمل احب الى الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاه على وقتها قلت ثم أي العمل يا رسول الله قال رسول بذو الوالدين قلت ثم أي العمل يا رسول قال رسول الجهاد في سبيل الله او كما قال عليه الصلاة والسلام

اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد